السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وألف خير. دائما مع سلسلة حلقات تخص برامج أدوبي وصناعة الفيديوهات. هذه المرة جبت لكم أفضل الانتقالات الصوتية التي أستخدمها شخصيا، والذي سأضعه تحت تصرفكم إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. كان معكم ياسين الأحسن، مصور فوتوغرافي وصانع أفلام. يلا بنا. إن شاء الله نكون قدمت لكم الانتقالات الصوتية التي تحتاجونها بالتأكيد. الحين لقائنا في فيديو قادم إن شاء الله، سأقدم لكم فيه هدية مجانية مني إليكم، وهي عبارة عن فلاتر لونية سينمائية وجاهزة للاستخدام في برنامج أدوبي بريمير برو بكل سهولة. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.